السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى مرحبا بكم في قناة مات بروف محمد. أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع تلاميذ السنة الأولى باك علوم التجريبية. غادي نديرو اليوم واحد الدرس ديال الجداء السلمي لو برودوي سكالير. غنديرو بشكل تفصيلي وفي آخر مع إعطاء التمارين التطبيقية ولي زيكزومبل. في آخر الدرس غادي نديرو التمارين ديال تمارين تطبيقيه وتمارين توليفيه بالنسبه للناس اللي غادي في المستوى ديالها من المستوى ديالها في ماده الرياضيات. على بركه الله غادي نبداو الدرس اللي هو لو برودوي سكالير ايتود اناليتيك دي برودوي سكالير. فهاد الدرس راه المستوى كاع لي باراغراف فهاد الدرس غنعتبرو فيها المستوى منسوب الى معلم متعامد ممنظم. غنبداو البروميير بارتي هي اكسبرسيون اناليتيك دي برودوي سكالير. تكون عندنا سوا U est égal à xi plus y v est égal à x prime i plus y prime j. Deux vecteurs. Le produit scalaire هو هذا u v. تنشدو لي كوردوني ديال لا بروميير فيكتور ملتيبلي في لي كوردوني ديال الدوزيام فيكتور اكس بريم بليس y بريم. هذا هو البرودوي سكالير. غادي نديرو اكزومبل سوا u est égal à 2i moins 3j v est égal 3i plus 4j. I le produit scalaire IV. هما تنشدو لي كوردوني ديال I لي كوردوني ديال V est égal 2 multiplié par 3 plus moins 3 multiplié par 4 est égal à 6 moins 2 est égal à moins 6. Deuxième exemple, on considère U est égal G moins 3G. V est égal 6I plus 4G. هنا montrons que U est normal à V ولا perpendiculaire à V. هنا غادي نديرو لو برودوي سكالير لو UV est égal voilà 2 multiplié par 6 plus moins 3 multiplié par 4 est égal à 12, moins 12 est égal à 0. Alors, I normal à V, le perpendiculaire à V. I normal à V, c'est-à-dire le produit scalaire, le juda السلمي ديال IV est égal à 0. Là, la deuxième partie, il y a l'expression analytique de la norme d'un vecteur. Expression analytique de la norme d'un vecteur. Et de la distance de deux points. هنا ملي تتكون عندنا قلنا U est égal xi plus yj. لا نورم ديال هاد الفيكتور هادي هو تنرمزو ليه بهاد الرمز est égal راسين ديال x au carré plus y au carré.
si on a deux points, on a les coordonnées ديالهم A, X A, Y A, et B, X B, Y B. في هذا الدرس كامل لو بلون غابورتي ان روبير اورتونورمي. Donc AB, la distance AB est égale racine de XB moins XA au carré plus YB moins YA au carré. La racine, voilà. Exemple, U est égal I moins racine 3G équivaut la norme de U est égale à racine de 1 plus 3 هذا au carré هنا كاين 1 plus 3 racine de 3 au carré ça veut dire 3 est égal à racine de 4 est égal à 2. Voilà. Deux points A 3 4 B 1 1 هادشي كيفوكو A B لو فيكتور A B الإحداثية ديالها. فوالا إكس بي موان إكس أ واحد ناقص 3 ناقص 2 ها هو واحد ناقص 3 ناقص 2 Y B موان Y أ واحد ناقص 4 ناقص 3. Donc la distance AB est égale racine de 4 plus 9 est égale à racine de 13. هاد المربع 13 هادي la distance AB. Allez, de la notre partie. Deuxièmement, l'expression de cosinus de UV. I sinus de UV. Le cosinus ديال الزاوية اللي كاينة entre la vecteur U et la vecteur V كذلك السينوس ديالها. Toujours U est égal XI plus YG. V X prime I plus Y prime G. Voilà. Cos de delta la UV est égal au produit scalaire de UV sur la norme du U multiplié par la norme de V. هذا اللي هو كيما شفنا قبيله إكس إكس بريم بليس Y بريم سي راسين لا نورم ديال هادي اللي هو إكس أو كاري بليس Y أو كاري ملتيبليي بار إكس بريم أو كاري بليس Y بريم أو كاري. فوالا سينوس ديال إي في هو لو ديتيرمينون ديال إي في على لا نورم دو U في لا نورم ديال في. الديتيرمينون ديال إي في ها كيفاش تنحددوه. ديتيرمينون هو إكس إيكغيك تنحطو لي كوردوني ديال لا بروميير فيكتور إكس إيكغيك لي كوردوني ديال لا دوزيام فيكتور اللي هو إكس بريم إيكغيك بريم. هنا سير بيان سير لا نورم ديال U اللي هو إكس أو كاري بليس إيكغيك أو كاري
multiplier racine ديال x prime au carré plus y prime au carré. Voilà. Donc sinus de UV est égal x y prime moins x prime y على la norme هذا x au carré plus y au carré multiplié par x prime au carré plus y prime au carré. Voilà. U est égal moins 2i plus 3g. V est égal 3i plus 2g. Cos de UV cos de UV x prime plus y prime. Voilà. moins 6 plus 6 على la norme اللي هادي اللي هو 4 بلس 9 في la norme ديال la deuxième فيكتور اللي هو 9 بلس 4 كيتيال 0. نشوفو السين ديال اي في كيتيال النتيجة ملتيبلي بار راسين دو 13. هنا غادي نديرو لي ديتيرمين ديال اي في تكون عندنا موان 2 3 2 égal c'est tout 26 et le moins 13 pardon la 13 est égal à moins 1. إذا نقص 2UV est égal à 0. Sin ديال UV est égal à moins 1. هادشي équivaut بأن UV est égal à moins pi sur 2 pi. Voilà, cos de moins pi est égal à 0, sin de moins pi est égal à sin de pi est égal à moins 1. La troisième partie, on dirait étude analytique de la droite dans le plan. On dit le vecteur, fada vecteur normal à la droite. يكون عندنا سواء دي لا droite دي اللي هي لا فيكتور نورمال ان هادي تنقولو ان اي نورمال à la droite دي. إلا كانت واحد إن بريم
هنا كانت واحد لا فيكتور اخرى ان بريم، الا كانوا بجوجهم نورمالات دي، هنا ان كما تلاحظوا هي ان بريم سون كولينيير. هنا ان دروات دي هادي تتسمى ان نورمال دي، الا كانت ان بريم نورمال دي ان بريم كما تلاحظوا سون دو فيكتور كولينيير. هنا كاين واحد لا رومارك، سي عندنا يو ان فيكتور عندها الفا بيتا نورمال، le directeur de D là soit le vecteur U عندها في les coordonnées alpha bêta directeur de D، alors le V moins bêta alpha est normal à D à la droite de D. دونك إلا درنا إف غنلقاو زيرو، لأن وحدة ديريكتور وحدة نورمال، ها هو إتيغال موان ألفا بيتا بليس ألفا بيتا إتيغال زيرو. سو سون دي فيكتور نورمال، وحدة ديريكتور وحدة نورمال، دونك الجزء السلمي ديالهم غيكون زيرو. هنا غنشوفو ان اكزومبل. لأن 2x moins 3y plus 7 est égal à 0. هادي واحد ليكواسيون ديال لا دروات دي، لا فيكتور نورمال هادي سي ان ايكواسيون ديال لا دروات دي، تنقولو ان ها لي كوردوني ديالها 2 moins 3 اي نورمال à la droite D. Là, on a un petit exercice. On considère D, هذه l'équation ديال D 3x moins y plus 5 est égal à 0. هذا لا ضغوط دي عنده هاد ليكواسيون هادي غادي نعتبر واحد دي بريم. ليكواسيون ديال هاد 3y est égal à x plus 1. La question dit واش دي عمودي على دي بريم، واش دي عمودي على دي بريم. justifier votre réponse. دونك عندنا هذا هو دي بريم، إلا كان هذا هو دي وهذا هو دي بريم، هذا هو دي وهذا هو لا دروات دي لا دروات دي بريم. هادي ان نورمال دي وهادي غادي تكون ان بريم نورمال دي. الا كان دي عمود على دي بريم غيكون لو برودوي سكالير ديال لي فيكتور نورمال ديالهم يتيكال زيرو. دونك غادي نشوفو لا فيكتور نورمال دي ها هي ان كما شفنا لي كوردوني ديالها 3 موان 1 ان بريم لا فيكتور نورمال ان بريم لا فيكتور نورمال هذا غادي تعطينا واحد ناقص 3. دونك ان فوا ان بريم البرودوي سكالير ديالهم يتيال 3
plus 3 est égal à 6. Différent de 0. Donc, D n'est pas orthogonal à D'. باش ندوزو للسيركل التروازيام بارتي. غادي نشوفو في هاد لابارتي هادي ليكواسيون d'un droit de D. D'un droit de D هذا défini par un vecteur normal. I un point. هذا هو D défini par un point et une vecteur normale I. Une de coordonnées AB. في هذا الدرس نعتبر ديما المستوى منسوب إلى معلم متعامد ومنظم. هنا عندنا لي كوردوني ديالهم هما إكس أ إيكغيك أ. إذا سوا إم أبارتيان à D كل كو سوا إم أبارتيان à D كيما كتم تنتمي من هذا المستقيم هذا شنو غيكون عندنا هادشي كيفوكو أ إم N, le produit scalaire de AM N est égal à 0. Donc l'équation de la droite D, il y a X A, on a N A B. Nous avons les coordonnées de N. On a les coordonnées de AM X moins XA et Y moins YA. Donc A X moins XA plus B Y moins YA est égal à 0. Il y a l'équation de la droite de D. L'équation d'un droite définie par un point et un vecteur normal. Donc, quel que soit M appartenant à D, le produit scalaire de AM N est égal à 0. تنديرو لي كوردوني والتعريف ديال البرودوي سكالير وتخرجوا في معادلة مستقيم. هنا نديرو ان بتيت اكزرسيس براتيك تمرين تطبيقي. سوا دي هذا واحد لا دروات دي باسون بار A دو ان I دو فيكتور normal à la droite de D. N est égal de I moins 5G. إذا ها لو بوان était de zone à la droite, ها le vecteur est normal sur à la droite de D. Déterminer l'équation de D. On a deux méthodes. La première méthode. Deux méthodes. La première méthode, on sait que l'équation
دي تتكتب على هذا الشكل هذا ديما كما شفنا السنوات الماضية أ إكس بليس بي إيكغي بليس سي إتيكال زيرو. هذه هي ليكواسيون دو دي. دونك عندي لا فيكتور ان نورمال دي هما لي كوردوني ديالها، غادي نجي نعوضهم هنا. نعوضها هي تعطيني جوج اكس بليس بي لي هي موان تروا بليس سي إتيكال زيرو بويسكو أبارتيان à D. ها هي غادي نجي نعوض لي كوردوني دو فهاد ليكواسيون هادي غتعطيني جوج، ها هي جوج في جوج 4 موان 3 بليس سي إتيكال à زيرو، ce qui équivaut à C égal à 1. Donc جوج إكس موان 3 إيكغي بليس سي غادي نعوضو بالقيمة ديالو أن إتيكال زيرو ليكواسيون دو دي. هادي لا بروميير ميثود. غادي نديرو لا دوزيام ميثود. غادي نديرو لا بروميير طول سوا ام دو كوردوني اكس إيكغي أبارتيان à دي. عندنا دي هذا هو دي، عندنا ان بوان أ، وهنا كيلكو سوا ام أبارتيان à دي كيلكو سوا ام دو اكس إيكغي أبارتيان à دي. دونك سوا ام أبارتيان à دي دونك عندنا لو برودوي سكالير أ ان إتيكال à زيرو. عندنا ان هاهي عطينا ان دو موان 5 أ ان حدو لي كوردوني ديالها هو إكس موان لي كوردوني ديالو أ جوج إيكغي موان زان. صافي تندير لابليكاسيون التطبيق. غادي تعطيني جوج في إكس ناقص جوج بليس موان 5 في إيكغي موان زان إتيكال زيرو إتيكال 12 إكس موان 5 إيكغي. هنا غادي تعطينا موان 4 موان 4 بليس 5 بليس 1 إتيكال زيرو. هذه هي ليكواسيون دو دي. تلقاو لا ميم ليكواسيون دو ميثود جوج طرق مختلفين تلقاو نفس المعادلة ديال المستقيم دي. يلا إلى اللقاء في تنديرو التتمة ديال هذا الدرس في الفيديو السابق إن شاء الله. وفي الآخر ديال الدرس نديرو تمارين تطبيقية وتمارين توليفية بالنسبة للناس اللي غادي ترفع من المستوى ديالها في مادة الرياضيات.